بيكم أصدقائي الأعزاء، بالأمل تستمر الحياة، بالأمل تقدر تتخطى كل العقاب وتكسر كل القيود، بالأمل تقدر توصل لحلمك وتحقق كل الإنجازات. صديقتنا الجميلة لديها بدر في أحد الساقين على عكاز من المعبد تخرج صديقتنا الجميلة للحياة بإرادة قوية تعيش حياة سعيدة رغم كل الإعاقات والتحديات. السامة كلها أمل ورضا وثقة وسعادة للنفس. ضغط صديقتنا الجميلة خطوات بسيطة على طريق الأمل، طريق تحقيق الأحلام. قوة إرادتها عظيمة بتتحدى أكتر وتواجه الإعاقة بكل شجاعة باستخدام طرف سنها. رجعت صديقتنا الجميلة للحياة مرة أخرى، تمارس مهامها اليومية، تمارس الرياضة المفضلة لها.